عمرك سألت نفسك ليه لما بنكتب أو نبحث عن حاجة معينة على جوجل مواقع معينة بتطلع في الأول دون غيرها؟ سألت نفسك قبل كده ليه دول بالذات اللي بيطلعوا لي في الأول ويظهروا السر في السيرش انجن اوبتمايزيشن أو الاس اي او أو تحسين محركات البحث؟ ببساطة الاس اي او هي اللي بتخلي موقعك أو المدونة بتاعتك أو مقالك هو اللي يطلع في أول صفحة من صفحات جوجل. طب ازاي ده بيحصل؟ أول حاجة الكلمات المفتاحية، لازم تكون مختار في المقالة أو حاطط في الموقع بتاعك أو في المدونة بتاعتك كلمات الناس اغلبها بيبحث عنها في الموضوع ده، الموضوع اللي انت بتتكلم عنه، تحطها في العنوان وتحطها في المحتوى. الحاجه الثانيه المحتوى المفيد، جوجل بيحب المقالات اللي بتجاوب على الاسئله اللي بيدور عليها الناس، فلو انت المحتوى بتاعك فعلا مفيد جوجل هيساعدك انه يطلعك فيه الاول. الحاجه الثالثه السرعه والتجربه، المواقع السريعه اللي بتحمل بسرعه واللي هي بسيطه في تكوينها بتظهر اسرع وبتطلع او بتاخد رانك او ترتيب في محركات البحث افضل بكتير من المواقع المعقده اللي بتخلي الكاستمر او الزائر او اللي بيبحث يهرب منك، وبالتالي جوجل هيزعل منك. اخر حاجه الروابط، لو الموقع بتاعك او المدونه بتاعتك محطوطه الرابط بتاعها محطوط في مواقع اخرى كريفرنس يعني، او بيعملوا دعايه للموقع بتاعك او المدونه بتاعتك، ده بيعزز من ثقه جوجل فيك وبالتالي بيخليك تظهر بسرعه في محركات البحث. السيرش انجن اوبتمايزيشن مش سحر، لا هو خطوات بسيطه وسهله، ولو اتعملت صح ولو انت طبقتها صح هتخلي الناس يلاقوك بسهوله.